مولاي صل وسلم دائما أبدا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نبينا الأمير الناجي فلا أحد. نبينا الأمير الناجي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به. يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث الأمام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق لهم. فإن من جودك الدنيا وضرتها. فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق لهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى يا ربي بالمصطفى يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى
واسع الكرم. يا ربي جمعا طلبنا منك مغفرة، يا ربي جمعا طلبنا منك مغفرة وحسن خاتمة يا مبدي النعم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فاغفر لناشديها واغفر لقارئها واغفر لقارئها واغفر لسامعها. سألتك الخير يا ذا الجود والكرم. يا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم ما هو أهله